اوف، اما عاد 150 ريال شهر لقين ناكل حنا. انا اوريكم. هلا ابو درعمه، كيف حالك؟ تقدر تجيني تسير علي في الاستراحة؟ الاخ والعيال 15,000 ريال يا اخويا. الشهر اللي طاف هي 70 ريال، وش هو اللي ينقص ال 15؟ شايف كيف؟ هذه بيلها درعمه في تويتر وخلى العالم تهشتقهم. يا جماعة هذه فاتورة الماء حقت الاستراحة، شوفوا يا طويل العمر 15,000 ريال. هذا غش وهذا ما يصلح. احنا متابعينك من فترة طويلة في تويتر، أنت سببت الأذى الناس كثير بسبب أكاذيبك ونشرك الإشاعات عنهم. فاتورة الموية على فكرة ترى وردنا خطاب من الشركة يفيد إن الفاتورة اللي أنت منزلها هذه مزورة. يا خاين لك يوم تجي وتصيح مظلوم.